برسالي كان باباسات أرثوذكس تهادو بيت كريستيان تجراي ناتمرحة أبرس أدباراتو قدامات أخصوم سيون سنسرعات صلوت حاموس ويدما حسبة أجري بركز بلا أماني أبستر خبلو تخايدو حلافي سبكة ونجيل هاجر سبكة زوا ما أخل تجراي قوموس أبا جرس عد الرفاينة بعلت حاموس قويتا مرحينت إيوس كريستوس ندك مزامرتو زرقيو تحتنان سرعاتن أمنتون نخالوت حاليوتن فقرن بملقاس كتكبرو ويقبايبلو كمزي جبرو وكمزي نجرو خامزي زجبركم نعخاتكم بتحتنا أجركم كم تحاسبكم كم جبريكم كم غيركم زعر عيازي هبكم من يهو كم جبريلو سلزي هذي نايقويتنا نايمرحينا نايس كريستوس عرايا تقتلهم لكان باباساتي حاسو أمساتي حاسو عبيتنا يتكسيان حلفتي لك منابر تزخونو يا حاسو سلزي سرعاتنا يبونا ناي تحتنا سلزرقه كلاتهم عبيتينا انتول بزعله زي نزنا سنزعبه نخهان يكون من يكون يحاصوتا ولدنا لك انا باسات مالتي عبتي لك انا باباسات كهناتن ممهرانن عبيت عدن ننبعلهم اجرام تحصاصبون تخونو از دما بغويتا ኢየሱስ ክርስቶስ ተራእየ ትሕትና ተምሳሌት ንምዃን ከም ዝኾነ ቆሞስ አባ ገብረ ጻድቅ የብርሁም ሐሙስ ሰዓት ሓደ ምሸት ናይ አርዲቱ ናይ ሐዋርያት እግሪ ሓጺቡ እዩ ሓደ ዝንት ድብል ተለና خلاي بخلت ساعات حاموس ناي مشت سرعة قربان أريو مالتيو نار بوتانا تملسنا له أب بارنت نيرنا نسأنت زرخونا له حد شدي حد سرعات نسأنت ذهبنا دحنا ذهبنا مسرت زخونا إلى تحمس مالتي ناي دحنتنا مسرتيه ببعمة زكاة سنة سرعة حسبة أجري كم زكاة ثلون بزوها بحيمانتها واستمروا منفسها وعقبت كم سمعوا من زجالس أدمى أمنتي نبرتي كتما خصوم يوم